بنركب له سباي كاميرا. قال لهم اخبر عليكم ابوكم والوالدين ثم والشباب في رعشه. شليناه. هذا الفص. كنا أحس إنه كلام فاضي، يعني مش بديل ولا شيء. بس في حالات وفاة. أنا يمكن من أوائل الناس اللي في الإمارات اللي بديت فيه. من حالات التهاب حاد. حوالي طفل واحد من كل 14 طفل من عمر 14 إلى 10 سنين تقريباً جربوا التدخين، والمشكلة 1 من 9 هذه الأطفال أصبح مدخن، أخذ من التدخين ذا. والشيء اللي كان يعني نوعاً ما مستغرب مجتمعياً خلنا نقول، هو أن ما بين كل 27 بنت في وحدة جربت التدخين. طلعنا الفكرة ان نحن بنستعين بممثل، الممثل ولد صغير بندخله احد محلات التجارية الكبرى وبنشوف بيبيعوا له الفيب وهو في عمر اقل من 18 سنة ولا لا. الجميل في الموضوع ان لما بيوصل الشخص هذا ممثل بنركب له سباي كاميرا، يعني اصلا راعي المحلات ولا واحد فينا اصلا بيدخل داخل غير هذا الولد، بيروح بيشتري وبيرجع. نحن ما بين في تحدي من قسمين فريقين، في فريق يقول ما حد بيبيع له وفي فريق يقول لا بيبيعوا له. الحين احنا بنثبت لكم هذا الموضوع، خلكم معانا. هذا داخل هذا وصل هذيل هم يس. حلو جميل. شوفوا انا في قمه الحماس لاني احب هالسوالف. اول شيء كم عمرك؟ 15 سنه. صف كم؟ 10. وعندكم وايد في المدرسه؟ وايد بنركب لك كاميرا، بتدخل داخل بتشتري فيه. بنفتح هذه الحين. شليناها. هذا الفص. اعطونا الكاميرا الصغيره. يلا حط لي هذه داخل عند البنطلون، هذه ما تطلع برا. ها اوكي عابدين تست. جميل. جاهزين؟ جاهزين؟ احنا جاهزين، يلا بينا. بسم الله. تخيل في 1964 إحدى أكبر شركات التبغ قالت ما نتفق على فكرة أن في مواد ضارة في التبغ، وهي نفس السنة اللي جاء فيها تقرير الجراح العام الأمريكي في 1964 وقال بشكل رسمي أن التدخين يسبب السرطان. بس عقب كم سنة، 40 سنة من الخداع راحت فيها ملايين الأرواح، واليوم نفس التكتيك يتكرر بس في الفيب. كل ما حد يقول أنه خطر تطلع حملات تسويقية تقول بديل آمن أو أقل ضرر. أغلب الأطباء يدخنون كمل، اللي تشوفونه إعلان في الخمسينات، يوم كان في الإعلانات الأطباء يوصون بالسجاير، ولكن في نفس الوقت كان في البعض يكتب تقارير تربط التدخين بالسرطان، بس الصحف كانت ترفض تنشرها، وشركات التبغ كانت تدفع عشان تلمع صورة السجاير. شوف طال عمرك، الفيب الله يسلمك هاي لشباب صغار 9 سنين 10 سنين اعمارهم، طلعوا مع البيت من البيت. حميد طلع ويا السايق، مر على صديقه وراحوا الى الحديقه. بعد ما خلص الوقت رجع لهم السايق، يتصل بهم ما يردون على التليفون، فنزل يفتش عليهم يدورهم في الحديقه. شاف الشباب الاثنين هايلين متخبين ورا الشير ودخنون فيب. هذا يتعاطى شوي ويعطيه صديقه، قام مسكهم. دنت نفسه السايق، قال لهم شو تسوون؟ اخبر عليكم؟ قال لهم اخبر عليكم ابوكم والوالدين التم والشباب في رعشه. لما شافهم ارتعشوا استغل الفرصه ودنت النفس، فقال لهم سمعوا انا الحين صورتكم وبخبر عليكم بس بشرط باكر تجيبون لي المبلغ الفلاني. صاروا الشباب قالوا خلاص ستر الله علينا، جابوا المبلغ، طلبوا من الاهل ونحن وعلينا رحله ويبونا وما ادري شو، كذبوا عليها الكذبه، خذوا الفلوس ويابوهم وسلموها. بعد اسبوع صلبهم تليفون قال لهم في نفس المكان ونفس المبلغ. يا ريال ما قال هذا. قرروا انهم يكذبون على الوالدين مره ثانيه، الوالدين منعوهم، قالوا يا امزات انتم ظاهرين ما نقدر نعطيك المبلغ، ما نقدر نطلعك. قوموا ودخلوا وسرقوا مبلغ من محفظه الوالد، منعوهم من الذهاب، ركبوا تاكسي برحهم وخالفوا اهل والديهم وطلعوا وصاروا مره ثانيه تلاقوا وياه في نفس المكان وسلموا المبالغ. قالوا خلصنا. يعتقدون بعد اسبوع غيره اتصل بهم تليفون قال ابغيكم في نفس المكان، لازم الاقيكم ضروري، ما ابغي منكم فلوس. حضروا الشباب. شو الرجال هني
طابع خبث. فقال لهم أنا لازم تمكنوني من أنفسكم، ولا تراني بنشر صوركم وبسلمها والديكم وبسلم لكم فضيحة ما تخلص. فصار اللي صار طال عمرك، ونحن ما نقدر نقول شو صار يعني وياهم. حد منهم وافق وحد منهم تهرب وحد منهم الله نجاه. وشركات الفيب عشان تستغل تصريحات الكيانات الرسمية، مثل ما صار في بريطانيا يوم قالت هيئة الصحة العامة إن الفيب أقل ضرراً ب95% من السجاير. الرقم هذا صار سلاح تسويقي، رغم أنه ما يستند على دراسات طويلة الأمد، ومعظم الأطباء يحذرون أن نتائجه ما بتبان إلا بعد سنين. هذا وصل ويأشر لي من بعيد فزنا التحدي، اشترى فيب، يأشر لي من بعيد إنه عنده فيب. يلا تعال طلع تمام. فيب لواحد عمره أقل من 15 سنة، أعطوه فيب، فزنا التحدي. كنت أتمنى إن إحنا نفوز التحدي. ماتيريال عشان نشوف شو كيف صوره. شباب تعالوا خلينا نشوف شو اللي طلع. شوف المستر حمد شو سوى لنا. عطاك شوي منيح. هوبا طلع البيب، طلع لك نوعين. ها يعني انت تسومه في السعر. ها لا بس مطاع 35 قال لك 35 كلها 35 غير لا خاص 35. هذا شوف هذا طلع النوعين اصلا في كل الاحوال. نشكر حمد، بطلنا حمد وحش، اشكرك والله. يبعد عنك الفيب ان شاء الله. ان شاء الله ما حد ان شاء الله الكل يوقف الفيب بعد هالحلقه. هالنوع مش معروف اصلا صح؟ مش مرخص هالنوع. جهاز يستخدم شيئين: سائل ليكويد اللي هي في مادة النيكوتين بنكهات معينة بتراكيز معينة، ويستخدم الكهرباء اللي انت بتحطها داخل البتري او البطارية الشاحنة. البطارية هذه بتصدر كهرباء بتحرق السائل هذا وبيطلع منه الدخان اللي فيه النيكوتين. فهي وسيلة من وسائل التدخين الإلكتروني. الأرقام مرعبة. في بريطانيا سنة 2023 20% من الأطفال بين 11 سنة إلى 17 سنة، يعني 1.1 مليون طفل جربوا الفيب. وفي أمريكا 14% من طلاب الثانوية والمتوسط استخدموا الفيب خلال آخر 30 يوم. أنا شفت ولد عمره 12 سنة كان تقريباً يعني بشكل مستمر، يمكن ما عدا لما يدخل الصف ولا لما ينام ولا من شيء، وهذا كان شيء محزن. يعني نقول أن أضرار التدخين تطلع بعد سن 40 سنة، افتراضاً أن الشخص يدخن من سن 18 ومن سن 20، بس لو هو بادئ من هذا السن معناته العرض بطلع عليه في السن أقل. من وين يا الفيب؟ ترى الموضوع وراه تدخلات سياسية وحرب اقتصادية بين شركات الصين وكبار شركات التبغ الغربية اللي ضخوا ملياراتهم في الفيب عشان يربون جيل جديد من مدخنين النيكوتين. نفس الشركات اللي كانت تبيع السجاير تمتلك اليوم علامات كبيرة من الفيب. وفي شاب ثاني طال عمرك راح للميلس ويلس عند ربعه، كانوا يتعاطون الفيب، فقال خلني أجرب وياهم الشباب، يشم ريحة الفراولة والأشياء هذه الجميلة، وحفزته وقال خلني أجرب. خذ الفيب عن ربيعه وشرب منه، وبعد دقائق الشرطة محاصرة المكان. شو السالفة؟ شو صار؟ أنا ما تعطيت إلا فيب وياهم وأنا ما أعرف شو صاير. قال يلا أخوي ركب وياهم. ركبوا طال عمرك ووصلوه فحصوهم، طلع الرجال متعاطي. كيف؟ والله العظيم ما تعاطيت. قالوا لي يا أخوي فحص أقول لك فيه المادة، من وين جت هذه؟ قال أنا تعطيت شوية من صديقي. قال أخويا ما نعرف أنت أخوي روح قضية تعاطي. راح الرجال قضية تعاطي، يساعدوهم الشباب، حكمهم كان بسيط، خلصوا الحكم طلعوا. يفتكرون خلصوا، ما يدرون أنهم طاحوا في مصيبة كبيرة. رقم واحد يا بيتزوج، سألوا عنه شافوا أن الرجال عليه شو؟ قضية مخدرات. قضية مخدرات؟ والله العظيم اني تعطيت فيه بشوي وكنت العب. لا اخوي ما نقدر نجوزك، فما حصل لي حرمه عليه هو اللي يبغيها، صار يداوم ريال عليه نقاط في ملفه. والله في حالات شفناها وليست حالة واحدة، مراهق
ابتدى بالفيب، أدمن عليه وبعدين أدمن على المخدرات من خلال الفيب. كيف ساهمت السوشيال ميديا في الترويج للفيب؟ اختبار القطنة. أكيد أغلبكم شاف هذه المقارنة، ومن الممكن أنك تعتقد أنها عادية، لكنها تسوق للفيب على أنه بديل آمن للتدخين التقليدي، وحتى لو كانت غير مقصودة. وجودها على منصات التواصل الاجتماعي بدون حظرها يعني أنهم كمنصات سمحوا بمحتوى يصور الفيب كبديل آمن للسجاير. وهي فكرة خاطئة عن السجائر الإلكترونية اللي يقولون أنها بس تطلع بخار ماي، وهذا يخلي الناس تعتقد أنها آمنة للتدخين. نحن شفنا حالات الفشل الرئوي، نحن شفنا حالات التهاب حاد دخلهم العناية المركزة، في حالات وفاة في أوروبا وفي أمريكا تحديداً بسبب الفيب. تعرفون شو هي الحقيقة الصادمة؟ أنه لو ما كان فيب موجود، الجيل الجديد كان ممكن يترك النيكوتين بالكامل، لأن السجاير فقدت جاذبيتها. متخيلين أن التدخين أخذ أكثر من 40 سنة عشان نستوعب وتمنع إعلاناته؟ لكن السؤال، هل بنعيد نفس الغلطة مع الفيب وننتظر نص قرن؟ أحكيك منتشر بين البنات من ناحية زي ما حكيتي الشو أو الألوان أو الروائح المعينة اللي بتكون موجودة فيها. البنات بشوفها أنا منتشرة بعالم البنات أكتر، الشباب يمكن بيروحوا لطرق التدخين التقليدية أكتر. شوفي، ما في شيء أو أغلب الأشياء اليوم في المجتمع في العصر اللي نعيشه ما تقتصر على الذكور والإناث، فاللي ينتشر في الطرفين. فللأسف الفيب استوى ينتشر أكثر بين الشباب، يعني أشوف شباب وشابات، يعني مش دخان وريحة دخان، ريحة فواكه ما حد بيعرف انك بتسويه. ونفس الشيء بالنسبة للإناث شافوا انه اوف فواكه، فأكيد حاجة لطيفة وخفيفة ومش نفس التدخين انه عيب وغلط وكبيرة، فقاموا يدخنونه. بس هو على الحالتين خطأ، يعني هو على الحالتين تدخين. بقرأ لكم نصاً، يعني شيء قريته في وحدة من مواقع الشركات الخاصة بالليكويد. شوفوا شو يقولون. يعد الشرق الأوسط ممثلاً بالإمارات والسعودية من أسرع أسواق الفيب نمواً على مستوى العالم، حيث يتسم السوق بالشبابية والتنوع، وهي سمات تمنح ميزة خاصة لترويج منتجات السجائر الإلكترونية في المنطقة. هذا كلامهم، هم اللي كاتبين عشان يسوون الأناليسز الاقتصادي لهم. والكان غريب إنه يقول لك في حال لو الشباب ما حصلوا نكهة اللي هو يباها في الفيب ممكن يوقف عن الفيب، فدائما يركزون أكثر إنه يحط النكهة اللي تجذب الجيل الجديد عشان يكمل، فالنكهة تأثيرها أكبر من النيكوتين نفسه. شوفوا شو يسوون فيكم. عادة يقول نحن نطلب من الطالب أنه يقوم ويطلع اللي في الدرج أو اللي في الشنطة، يحطه على الدرج اللي أمامه ويوقف على جنب. احنا نفتش بشكل سريع في مقلمة في بين الكتب ونطلع. فيقول أحد الطلاب أمامي وهو يطلع كتبة من الدرج اللي هو جالس عليه، طاحت الكتب. فلما طاحت الكتب لقيت البايب طلع من كتاب شوية سميك، فهو حافر الكتاب من داخل بحيث أن العلبة هذه اللي فيها البايب تكون نفس المقاس. والأسوأ، ينتجون الفيب اليوم على شكل ألعاب أطفال أو أجهزة فيديو جيم أو حتى موبايلات عشان يخفونه ويخلون الشباب ينجذبون له أكثر ويقدرون يدخنونه بدون ما ينكشفون. وهذا غير أنهم يستهدفون الشباب برعاية حفلات موسيقية ورياضية، ويوزعون عينات مجانية، يتعاونون مع مشاهير من لاعبين وفنانين وجيمينج ستريمرز، مع أنهم يدعون أنهم يبغون الناس يبعدون عن السجاير، لكن الهدف الحقيقي هو نفس الهدف القديم، جذب جيل جديد من المدخنين. يمكن أحس إنه كلام فاضي، يعني مش بديل ولا شيء، لأنه بالأخير كل شيء مضر. إحنا أصلاً نشوف تجارب الناس في السوشيال ميديا بعد فترة لما يودرون شو يصير فيهم يعني. فأنا أشوف للأسف إن الفيب يعني شيء أخف تحسينه عن السجاير، فيعني كأنه أسهل. هلا ممكن بيعتبروها الناس انه اخف، بس انا ما بشوفه بديل افضل صراحه. بشوف انه اضرار التدخين بشكل عام كلها واحد. والله انا اعتقد انه هي سهلت على الاثنين. يعني هي الشباب المدخنين لجأوا للفيب، لان حتى في ناس يعني we don't want to share the tricks، بس يعني في ناس مثلا يقول لك خلني ادخن في المكتب ما حد يشوف، او مثلا خلني ادخن في المول ما حد يشوف، لانه بالنسبه له فيب. الحقيقه الصادمه ان الابحاث تقول ان المراهق يوم يشوف محتوى عن الفيب أو التبغ على الانستغرام أو تيك توك يكون أكثر عرضة يجربه عن غيره اللي ما يمر عليه هذا النوع من الإعلانات. وبحسب دراسة من جامعة غلاسكو، الشباب اللي يستخدمون وسائل التواصل أكثر من 2 ساعات يومياً زادت احتمالية تدخينهم ب 2.5
مرة، واحتمالية تجربتهم للفيب 3 مرات مقارنة بالآخرين. جملة الصين مصنع العالم صحيحة حتى في الفيب، فالصين تصنع أكثر من 90% من أجهزة الفيب في العالم. وبخبركم عن شخص واحد من الصين يسمونه The Godfather of Vape، وهو زانغ شينغوي، اللي حول شركته هيفن جيفتس من دكان صغير لإمبراطورية توصل منتجاتها ل80 دولة وأكثر من 30 مليون زبون. في نص 2023 وصلت ثروة زانغ إلى 2.9 مليار دولار، وهي نفس السنة اللي أغرق فيها السوق الأمريكي بمنتجات الفيب الغير قانونية. والموضوع ما وقف هنا، وصل لدرجة أن عضو في الكونغرس الأمريكي فتح تحقيق رسمي حول شركات الفيب الصينية، بينهم شركة زانغ. أنا تركت السجاير وقاعد آخذ الفيب، بس أنا قاعد آخذ سحبات أكثر عشان الجسم متعود على نسبة نيكوتين عالية. في النهاية يا يكون تشين فيب سموكر قاعد يدخن فيب على طول الخط، أو يرجع إلى التدخين مرة أخرى، فهو شعور مخادع. الغريب في الموضوع الأخبار اللي طلعت من المدارس أنها اضطرت تركب أجهزة أو ديتكترات عشان تكشف الفيب، تكشف نوع الدخان اللي يطلع من الفيب، وهذا دل طبعا أن العدد صار كبير، الموضوع صار أخطر ومنتشر ومتداول ما بين عيالنا. هي الصف السادس 12 سنة، أقول من 12 سنة وطالع لين غاية العمر 18. أنا أقول لك كتدخين، كممارسة تدخين الفيب داخل المدرسة. وايد ناس يقولون ليش ما نمنع الفيب والسجائر الإلكترونية؟ خلني أخبركم عن بعض الدول اللي حاولت تمنع الفيب شو صار فيه. مثال تايلاند، الفيب ممنوع رسميا، لكن سوق السوداء هناك مزدهر، تشتريه بدون أي ضمانات أو رقابة. بينما دول مثل بريطانيا اختارت تقلل من موضوع الفيب، فسمحت الفيب لكن تحت رقابة صارمة، تفرض قيود على النيكوتين، التغليف والإعلانات. الهدف أنها تراقب السوق بدل ما تتركها عشوائي. المنع يخلق مخاطر جديدة، لأنها بيقلل الرقابة وبتبدأ تطلع منتجات أخطر مثل خلط الفيب بمواد مخدرة أو تركيبات سامة. لكن التقنين يعطي فرصة للرقابة وحماية الناس، لأن يوم تقل الرقابة معناها أنك ما تعرف وين جت هذه المواد أو شو اللي داخلها. فيا شباب، هذا الفيب دربه كله سيء. أما الوالدين وأخواني وخواتي، أصلح نفسك يا ربان السفينة، الدنيا والدين. وأنا أتعاطى الفيب أو أي سيجارة وأقول ما تتعاطون، ما يصير. أنا مهملنهم وأقول ما أبغيهم يضيعون، ما يصير. صاحبهم واسحبهم، خلهم طال عمرك يطبعون بطبعك، ولا يصير يصاحب غيرك يطبع بطبع سيئة. والله يحفظنا وعيالكم إن شاء الله من كل شر. شوفوا، لو أنتم مش قادرين توقفون تدخين، أنصحكم تشوفون قصة لأصغر حالة وفاة معروفة وكان السبب هو الفيب. كانت لولد عمره 15 سنة بس، توفى وهو في المستشفى بولاية تكساس بعد إصابة رئوية خطيرة مرتبطة بالفيب. كان أول حالة وفاة مسجلة بهالنوع، وصارت قصته انذار للعالم كله إن الفيب مو بلعبة ولا بديل آمن مثل ما هم يحاولون يسوقون له. الأهل مسؤوليتكم كبيرة، اسألوا عيالكم، راقبوا سلوكهم، لا تحطون في بالكم أن الفيب بعيد عنهم، الفيب أقرب مما تتوقعون. لا ترضى أن ولدك أو أخوك الصغير يكون هو الهدف الجديد لهذه الشركات. جمهور من الآخر العزيز، شكراً على دعمكم لي والبرنامج من الآخر. شوفوا شو المواضيع اللي أنتم تبونه أو الأماكن اللي تبونه نروح لها، وإن شاء الله بنروح لهذا المكان ونعطيكم كل اللي أنتم تمرون عليه.